هلا يمه. الله يساعدك. شلونك؟ شلون صحتك؟ ولو ما زايد ترى مقبوله. قبل الله ما قبل سنتين لعبتوا وربحتوا من الفرحه بعدك باهليه طلع من يمي وقمت وطاحت سنوني كلها، كيف فرحت؟ هذا رقم تليفوني. ان شاء الله. وتخابرني والزياره، انا هنا قاعده يم العياده ويم جامع امام علي، هذا الشارع عليك موسى الكاظم، تيجي البيت قاعده بالحواسم غرفه واحده ومكسره وعندي معوقه ورجلي ضربت سكر وقصوا صبعه، قاعده بغرفه الحيوان ما يعيش فيها. صار من عيوني. وجاه موسى الكاظم يستر عليك وعلى اهلك، تسمعني؟ هذا رقم تليفوني، لا ما حصلت، لا ما حصلت. ها؟ مباشر. انا ما اجي. انا خاف. يعني احنا بيت ابو علي وبيت ابو فاطمه. ورا زياره. تجي ورا زياره عليك موسى الكاظم. دليل دليل حجي دليل. جيراننا حداد ابو نور. بس وقف خد كمل الحجي. جيراننا حداد ابو نور، انا على السنه اجي وما اجي عليك موسى الكاظم، تعال. دليل حجي دليلي صار تدليلي. بدوار رقم تليفون، اذا ما حصلتني هذا احنا يم العياده هاي ويم المتجاوزين، شارع الجوبه، شارع الجوبه طلع علينا، وشارع جامع الفقريين هم يطلع علينا. ان شاء الله ما يقصر. عليك موسى الكاظم. ان شاء الله ما يقصر، ان شاء الله حجي.